السلام عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ عايزه بقى تعملي حاجه والجو حر ومش قادره بقى تفتحي الفرن. هنعمل بقى النهارده تحليه كده على السريع من على البوتاجاز فوق بطريقه جديده ان شاء الله هتعمليها وهتعجبك. بصي بأبسط طريقه. خلاص تعالوا نشوف مع بعض عملنا ايه. معانا هنا لفه من الجلاش، ومعانا هنا الصينيه بتاعتنا اللي احنا ايه هنحط فيها. خلاص هناخد بقى لفه الجلاش زي ما انتم شايفين، هناخد ورقه ورقه كده وهنبدا نرص فيها بالشكل ده، وبين ورقه والورقه هندهن دهنه سمنه خفيفه كده. شايفين؟ انا هنا ما استعملتش لفه الجلاش كلها، خدت نص اللفه بالظبط. ماشي، انا ما كترتش، وهي الوصفه كده ايه مش ايه، ما تكتريش من ورق الجلاش فيها. خلاص. هنا بقى في النص عايزه تحطي اي حشو ليكي اختياري حطي، انا بصراحه قفلت على كده. انا ما بحبش اي مكسرات في الجلاش بصراحه، انا بحبه كده ساده. لو انت عندك اي بقى نوع مكسرات او اي جوز هند او ورشه سكر بودره، رشي وقفلي بقى على كده. ماشي، انا هقفل كده من غير ما احشي اي حاجه. خلاص، وهتبداي بقى تقفلي بالمنظر ده كده، وبين كل ورقه وورقه كده دهنه سمنه خفيفه. يلا ابداي بقى اسوي الاطراف كده عشان نقفل الصينيه بتاعتنا بالمنظر اللي انت شايفاه دوت. خلاص، مش هنولع بقى الفرن والجو حر، حاجه كده على السريع. لو عندك ضيف هتقدري تعمليها على طول، ما خدتش معايا اي وقت بجد والله العظيم يا جماعه. خلاص، ما خدتش معايا بجد ربع ساعه. خلاص كده احنا كده خلاص قفلنا الصينيه بتاعتنا على نار هاديه بقى كده يا جماعه، وهنبدا نحطها على عين البوتاجاز من فوق. خلاص، نار هاديه، وهنغطيها كده 5 دقايق بالظبط لغايه ما تاخد لون معايا من تحت. خلاص. خلاص خدت بقى معانا اللون هنا 5 دقايق بالظبط، ما خدتش اكتر من كده. هنقلبها مع بعض. بسم الله. بسم الله ما شاء الله، شايفين اللون بتاعها حاجه كده في منتهى الجمال على البوتاجاز من فوق. ولا تشغلي فرن ولا اي حاجه عشان الجو حر ومش مستحمل. خلاص، هناخد بقى دهنه خفيفه كده من السمنه برضو في الصينيه، وهنقلب الجلاش بتاعنا عشان ياخد معانا لون على الوش التاني. بسم الله اهو. هنولع عليها برضو خلال بقى ما تستوي من تحت كده وتاخد اللون. هنعمل مع بعض بقى ايه، اللي احنا هنسقيه بيها. خلاص، هنغطيها كده، ومعانا هنا كوبايه من اللبن. خلاص، وهننزل عليها بكيس من الفانيليا، وهننزل ب4 معالق من السكر. السكر ده بقى حسب الرغبه، عايزه تزودي زودي، انا شايفه ان هي ايه مش محتاجه سكر اكتر من كده. خلاص، هنا السكر معايا معتدل جدا، عايزه تزودي زودي، دي حاجه ترجع لك. هنقلب بقى كله ده في بعضه. خلاص، واحنا سايبين طبعا الجلاش بتاعنا على النار. خلاص، هو خد بقى اللون، هنبدأ بقى ننزل باللبن. بصي سنة سنة كده، هيتسقسق كله من اللبن. بصراحة يا جماعة وصفة جميلة جدا. انا شفت واحدة عاملاها وقلت هجربها معاكم، يعني انا كده اول مرة اجربها معاكم، بس بصراحة نتيجة مبهرة جدا وسهلة جدا. وبصراحة الطعم كده مختلف وجميل جدا. جربيها وان شاء الله هتعتمديها، وسهلة جدا وجميلة. خلاص، هنغطيها بقى كده لغاية ما الجلاش هنا يشرب باللبن. خلاص، هنا كده خلصناها اهي وطلعناها. بسم الله، شايفين شكلها هنا اتسقت من اللبن. هقطعها معاكم بقى واوريها لكم ازاي مورقه وجميله جدا من جوه. حاجه كده على السريع يا جماعه، والطعم كمان مختلف. صلوا على النبي. يا ريت بقى لو عجبك الفيديو ما تنسيش تحط اللايك وكومنت حلو كده ودعوه حلوه من قلبك. ويا ريت بقى تشير الفيديو لو عجبك. بص بقى بسم الله، شايفين؟ شايفين مورقه ازاي؟ شايفين التوريقه؟ حاجه كده بسم الله ما شاء الله جميله جدا. جربيها بقى. ويا ريت بقى لو عجبك الفيديو وانت اول مره تشوفيني يا قمر، يا ريت تشتركي معايا في القناه، واستنوني حبايبي في فيديو جديد. والسلام عليكم على احلى متابعين.